حسين، اريد اسألك سؤال، اكثر دولة تشرب شاي او تستخدم الشاي يا هي؟ والله انا حسب نظري. اي، حسب انت. واطلاعاتي. اي، حسب رايك ومعلوماتك. ورحت وشاهدت. اي. اكثر شيء في العراق. اي، انا اقول في العراق. انا اقول ايران. انا شفت العراق وعندهم فرد شاي، يعني هسه ما مثلا واحد مصيبة. عندهم شاي انت تشوفه اسود جير بس، لكن إله فرد نكهة ولا فرد طعم. مصيبة. مصيبة والله مصيبة. انا قبل كنت قدام لا اروح العراق قلت هذا الشاي شلون يشربونه؟ هسه لابد مر. هو شايهم إله لون اسود، لكن شنو طعمه حلو اصلا هيك مروره.